السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو لوتي بانسو ولا أداة البراش. هاد الأداة مهمة في إليستراتور، مختصة بالكتابة ولا بالخط. كنقدر نرسمو بها ونقدر نكتبو بها. في أنواع، كاين تقريبا 5 ديال الأنواع. 5 ديال الأنواع تقريبا غادي نشوفوهم كاملين. بالنسبة بزاف ديال المصممين كيستعملوا إليستراتور خصيصا قبل هاد الأداة. علاش؟ فيها خصائص اللي كتعاون بزاف في الكتابة، خاصة الناس اللي تيخدموا الخط. هي مختلفة على المبدأ ديالها، مختلف على المبدأ اللي كاين في البانسو ديال فوتوشوب. غادي نشوفو هادشي بالتفصيل. أول حاجة غنكورسي كلافي ديالها ولا لتر بي، دونك تنكليكي عليها. فوالا تابعو مجرد ما تنكليكي دائما خاص يكون عندي كونتور. تابعو معايا. إلا لاحظتو أن الفون تحيد اوتوماتيكمون. داكوغ، درت واحد لو تراسي هو هذا. بيان سور هاد لو تراسي راه تصاوب فيكتوريال. جابو نقدر نتحكم فيه، وإلا لاحظتو كاينين هنا دي بوين، يعني نقدر نمشي للوتي سيليكسيون ديريكت ونتحكم في لي بوين كيما بغيت. بيان سور كنقدر نبدل اللون ونتحكم في الشكل، نقدر ابليكي عليه ديغرادي، نقدر ندير ليه روتاسيون، يعني تنخدم عليه كاع لي فونكسيوناليتي اللي كيتخدموا على لي فيكتور تنخدمهم على تراسي بالبانسو. داكوغ، دونك ديليت سيبريمي، غندير دوبل كليك. نتابعو معايا. انا عندي واحد الحاجه مهمه هنايا ديال ليساج، يعني المرونه ديال الخط. نتابعو نخلي وحده زيرو وحده 100%، وغنرسم نفس لو تراسي باش يبان لكم الفرق. دونك غنجي مثلا ندير واحد زيكزاك. نتابعو كيفاش درت الزيكزاك. درت دوبل كليك وانا ليساج غندير 100%. غنجي ندير تقريبا نفس لو تراسي. لاحظوا معايا الفرق. شو هاد الزاويه اللي هنا وهاد الزاويه اللي هنا، يعني الا كنت داير ليساج 100% تيعاونني في الرسم. داكشي علاش هو مهم بزاف. الا بغيت الخط ما يكونش حاد ولا داك التراسي ما يكونش حاد، يعني يكون مرن، كنستعمل ليساج 100%. هنا الفيداليتي، هنا الا بغيت نسالي لو تراسي ديالي تعطيني لا سيليكسيون. داكوغ، بحال دابا ملي كنسالي، مجرد ما كنسالي لو تراسي شنو تيعطيني هنايا. دونك اول حاجه نشوفو الانواع ديال لي بانسو. كاين عندنا 5 ديال الانواع. تنكليكي على فورم. عندي النوع الاول كيتسمى كاليغرافيك. نتابعو كاليغرافيك. عندي النوع الثاني ارت براش. وعندي النوع الثالث كيتسمى باترن. باترن هو اللي تيكون مقطع بحال هكذا. هادو باللونجلي، نشوف السميات اكزاكتومون بالفرونسي. فوالا فورم كاليغرافيك، وهذا موتيف دو فورم، وهذا فيه تلقاو فيه واحد التقسيمات بحال هكذا. كاين عاوتاني بوينت دي بانسو، هادي اكزاكتومون بحالاش. فوالا
بحال هاد الشكل. فوالا. وهذا كيتسمى فورم ارتستيك، تيكون طويل وتتخدم به. دونك نشوفو بعدا النوع الاول. دونك نتايا خديت، الا لاحظتو هاد النوع مقسم تقريبا لجوج ديال الانواع. كاين عندنا اللي كيكون تاب اروندي، دونك غنكليكي على بوتي بانسو تابعو معايا اروندي. وكاين عاوتاني مجرد ما كليكيتي على هاد الشونجا هنا كيكون بحال قلتي حاد، يعني عندي اروندي وعندي هذا. انتبهوا معايا كاينين بحال دابا اروندي فيه كاين 3 10. دونك هادو ديجا كنت كريتهم سيبريمي. دابا هنا عندي 3 وعندي 10. سيبوزون بغيت انا 7، شنو نقدر ندير؟ دونك تنكري واحد جديد نوفل فورم، كنكليكي على فورم كاليغرافيك. هنا شنو تيقولي شنو بغيتي تسميه؟ نقدر نسميه مثلا اروندي 7. نجي هنايا ونعطيه 7 كاليغرافيك، نسميه مثلا. دونك هنا بحال قلتي كنصاوب لي بانسو على الشكل اللي بغيت نخدم بهم انايا. دونك كاليغرافيك بيان سور. هنايا هاد لي زوبسيون سبقنا شلناهم، لونغل والاروندي ولا طاي. هنا الزاوية، شوف فرشاة كيفاش تكتب، وهنا لاروندي. مجرد ما كنحيد اروندي 100% راه تيولي بحال هادي. يعني هنا الناس اللي كيبغيو يكتبوا كيكتبوا الخط. الا خليت اروندي 100% لعبت غير على الزاوية، دونك هنا يعطيني اروندي، يعني بحال الشكل ديال هذا. راه هو جا ما بين تاع بون، نقدر نديبلاسيهم حتى ما بيناتهم. داكوغ. دونك هنا كاين البلان واخا. دونك نقدر عاوتاني كيف قلنا من هنايا نحول، من هنايا نقدر نحول من اروندي لايكي، اولا كنقدر مثلا هذا نيت نموديفيه. كندير ابيرسي، مجرد ما كنصاوب داك لو تراسي انتبهوا معايا باش يبان لكم هنا الفرق. يعني من هنا كنقدر نقاد البانسو ديالي، نقدر ندير اي تراسي سامبل صافي ونبدا نقاد حتى نشوف واش مناسبني ولا لا في الكتابه. يعني لاحظتوا تيبان لكم هنا الفرق. بيان سيغ. وكاين عندنا فيكس الياتوار، كنا شفنا واقيلا في الدرس ديال لاكون. يعني كتكون عندنا فيكس الزمن الياتوار، يعني ان هاد لونغل غتبقى تغير من 1 ل 98 ناقص 98. دونك حنا باش نكتبو تكون عندنا لا بريسيزيون كنستعملو فيكس الياتوار. نقدروا نستعملوه مثلا في الارتستيك، نقدروا نستعملوه فيكس. دونك انا صوبت. انتبهوا هنا كيعطينا هذا الميساج كيقول لي واش بغيت هاد لا فورم هادي تابليكا غير على الشكل اللي مسيليكسيوني انا، اولا تابليكا على حتى اللي غير لهاد الجداد اللي غادي نخدم بهم. دونك هادي لو بوين، هذا النوع الاول. نشوفو النوع الثاني. هنايا نقدروا مثلا نختاروا واحد الشكل، مثلا ناخذ ايطوال. هذا ايطوال. نقدروا نجلسيوها ديريكت هنايا مثلا. هنا كنقولي شنو بغيتيها، واش فورم ديفيس ولا ارتستيك ولا دو موتيف.
دونك نخليها ديفيس. تابعوا معايا. هنا كيعطيني لي زوبسيون، لا طاي، الحجم ديالها، لو با، شحال من خطوة، ليسباس بيناتهم، الغوطاسيون واش تبقى فيكس. داكوغ. وهنا بالنسبة للألوان، واش بغيتها تبقى بهداك اللون اللي خدمت بيه، اولا يكون عندها اللون ديالها بحال شكل ديال لاتانت، ولا لاتانت افيك لومبر. انتبهوا معايا. هنايا غتخدم بنفس اللون. الا استعملنا خليها الصون غنخدم بنفس اللون اللي خدمنا هنايا. هنايا غيكون هداك اللون هو نيت، ولكن اللون ديالو بحال اللون ديال الصباغه. هنا تيكون مختلف الصباغه، ولكن فيها شويه الظل. هنا لا ساتيراسيون غتكون طالعه. دونك نقدروا نشوفوا هادي حتى هي. دونك نكليكي نخليها الصون. اوكي. تابعوا معايا. دونك ملي كريتها، كاين واحد المساله اخرى. الا بغيت نكري شي فورم جديده، هنا راه ما تيعطينيش ديفيزيون ارتستيك، ديفيز وارتستيك. علاش؟ حيت خصني ديريكت نكون مسيليكسيوني شي اوبجي، يعني شي شكل. دونك هنايا كنقدر في الغالب او في العاده كنقدر نكري غير كاليغرافيك والموتيف والبانسو. هادو كنقدر نكريهم بلا شكل. دونك هادو بجوجهم ضروري خصني نكون سيليكسيونيت واحد لوبجي عاد باش نقدر نكريه. دونك نمشي للوتي ديال البانسو. دونك انا سيليكسيونيت هنايا، تنجي تابعوا معايا. دونك شنو وقع؟ انني قدرت نصوب واحد الفرشات بالشكل اللي بغيت، يعني كنبريباري بالشكل اللي بغيت. بيان سور كنقدر نشونجي، نبدل، تابعوا، نقدر نموديفي. يعني لاحظتوا بارفوا كتلقاو مثلا دي لوغو فيه مثلا واحد السيركل دايره بنجوم. كاين بزاف ديال الحوايج دايره بنجوم. كنقدروا نخدموا بهاد البانسو با مال دي شوز، سيرتو في لي لوغو. غنسيبريمي هنايا، نقدر نعاود نسيليكسيوني هاد لوبجي ديالي ونكليكي على هادي. انتبهوا، يعني صوبت التراسي وحولته بالشكل اللي بغيت. دونك هذا هو النوع الثاني، هو ديفيز. يعني كيديفيزو دوك الاشكال او داك الشكل اللي صيبتو ديبار. دونك نشوفو نوع اخر. نسيبريمي هادي، ناخد مثلا هاد لو تراسي سامبل. نتابعو قد ما كتبت بشويه، نتابعو معايا، قد ما كتكون عندي الدقه. نجي هنا مثلا نكليكي على دو باس. نتابعو يعني جات بحال مكتوبه مثلا شي توب اولا فرشات. يعني باش تلاحظوا الستراتور ان راه فيه شي حوايج اللي مهمين بزاف بالنسبه للناس اللي كيديروا الخط والتصميم. تابعوا عاوتاني، هادي كتستعمل بزاف سيرتو في لي فلاير. تابعوا معايا، مثلا ندير واحد الخط، ندير شي لون اخر مثلا بوش. الا لاحظتوا هنا كتستعمل بزاف باش نقدروا نقادو واحد الديسان ولا واحد الفلاير اللي تكون ما تكونش بازيك. يعني البازيك هو اننا تنخدموا باللي ريكتونغولير لي تيتر. دونك هنا كتكون هنا واحد اللمسه فنيه، يعني كتكون هنا ديما واحد الخدمه، كتبان لك واحد الديزاين. واخا كاين هنا عاوتاني باترن، هما هادو اولا لي موتيف. سيليكسيوني لوبجي. نتابعو باش نعرفو البيبليوتيك اللي عندنا كامله. دونك باش كليكي على موني بيبليوتيك دو فورم، تنكليكي عليها،
سيبوزون كنمشي ناخد الاولى. انا عندي واحد لافورم على شكل بحال الشكل ديال السحاب. ياك جابوه معايا قرب الكيرسور باش يبان لكم. اون برانسيب السحاب تيكون باللون بلو سيال. لاحظوا دونك هنا نقدر نستعمل مثلا ناخد غير بحال هادي صافي، وناخد لوتي بانسو باش نبقى نتراسي. دونك هنا تيسهل ليا بزاف ديال الخدمة. نمشي للبيبليوتيك، دونك ارتستيك، دائما نحاول هنايا كاليغرافيك السمية ديالها تنبو، نحاول باركوري لا بيبليوتيك ديالي كاملة باش نعرف شنو الحوايج اللي عندي، شنو الحوايج نقدر نخدم بهم. بيان سور اللي كتستعملو في لوكادر، نقدر اي شكل رسمتو نرجعو بوردي ولا الكادر. دونك دائما نكون عارف لا بيبليوتيك كامله شنو فيها. دونك دابا غنشوفو الا بغينا مثلا نصايبو باترن براش ولا الموتيف. غادي نجي ناخد واحد ريكتونغيلير تابعو معايا، نحيد ليه لو فون بليتو كونتور وندير ليه لو فون. فوالا نزومي، دونك نزيد ليه دي بوين، بوين دو، نسيليكسيوني لو بوين ان، شيفت نسيليكسيوني بوين دو، نغليسي تابعو معايا. دونك غادي نجي غادي نجليسي، نحاول نجليسي الفوق. هنايا تنكليكي على نوفيل فورم و تنختار موتيف، نكليكي على اوكي. هنايا تعطيني الشكل، كيعطيني السمية ديالو. هنايا كيقولك كيفاش بغيتو يكون مثلا في القنت كيفاش بغيتو يكون. هنا القنت الخارجي يعني الزاوية الخارجية، وهنا لا كان لداخل كيفاش غادي يكون، وهنا في لافان، وهنا في الديبي. دابا نكليكي على اوكي. مثلا نختار كنسيبريمي هذا. الا لاحظتو معطيتوش الديبي ولا فان، درتو غير الوسط كيفاش غادي يكون. بحال هذا عنده الجيومتري ديالو ديبي ولا فان، هذا عنده الديبي لا معندوش لا فان. دونك نسيبريمي هذا، ناخد ريكتونغيلير سامبل، بيان سور ندير واحد اللون، نجي نحيد لو فون كونتور. دونك لاحظوا معايا انايا اوتوماتيكمون ابليكيت الموتيف ديالي على لا فورم. نقدر عاوتاني سيبريمي ونمشي بانسون. انتبهوا معايا، هاد الفليش كيتستعملو بزاف في لي فلاير، يعني مثلا كنبغيو نوجهو لاتونسيون ولا الانتباه لواحد المكان معين، نقدر نصمت وحده بوحده. كنبداو كنكليكي اولا كنقدر نجر. دونك سيبريمي لو تو. ملي كنشوفو عاوتاني لا فورم اخرى كنكليكيو على نوفيل
فورم وكنشوفو بوينت دي بانسو. هنايا شنو عندي شكل، يعني كنشوف الشكل ديال الفرشاة كيفاش بغيتو يكون. تعرفوا كاين بزاف ديال الاشكال هنايا، يعني اللي كيكون حاد، كيكون دائري، كيكون مثلا فيه دوك الشعيرات ديال الفرشاة. فوالا، يعني هكا داك الشكل. تعرفوا الشكل كيفاش غادي يكون، يعني دوك الشعيرات واش رقاق غلاظ، لارجور دو بانسو، دونسيتي دو بانسو حتى هي، يعني داك الكثافة واش خفيف، ليبيسور دو بانسو السمك ديالو، لوباسيتي دو بانتور، يعني واش كيحط لا بانتور خفيفة خفيفة. وهنا ديغيتي. دونك هنا كتقادو البانسو ديالكم كيما بغيتو، تكليكيو. تابعو هاهي البانسو اللي خدمنا عليها. دونك تنجي ناخد شي بانسو وترسم. يعني كما تشوفو ان لوتي بانسو مهم بزاف تكون كتميتريزيو، حيت كيقدر، ماشي كيقدر ولكن افيكتيفمون تينفع بزاف في الكونسيبسيون، يعني في الكونسيبسيون، في الكتابة، في الامور الفنيه. يعني ما كيخليش غير دوك الادوات البازيك العاديه، يعني كتابة ريكتونغيلير، لومبر، يعني كيدخل واحد الجمالية على التصميم. كنتمنى ان الدرس ديال لي بانسو يكون مفهوم. الا كان عندكم اي تساؤل او اي نقطه مفهوماش خليو لي لي كومونتير ونجاوبكم عليها.